ليكي هدول الحلقات بيلبقوا مع هذا الفستان صح؟ بصراحة هاد مو ذوقي، بس انت اللي رح تحطيهم مو أنا. يعني حلوين؟ يعني ايه لا حلوين كتير. محل الكنادر كتير غالي، بس عجبوني الموديلات، نقيت هاي واشتريتها. حلوة؟ هاي السكربينة من موضة السنة الماضية وفي أحلى منها. ما عاد حدا لبس الموديل. لا وقفي لورجيكي شغلة رح تعجبك. شوفي ولا تقولي لي مو حلوة، كمان ريحتها بتاخد العقل. شو حلوة الريحة. شوفي شوفي شو صار لك. لك زينة شبك؟ شبكي؟ سلامتك. شو صار لك زينة؟ قولي لي صرتي أحسن؟ عادي ما فيني شي. أحسن؟ منيحة منيحة. شاهيناز، بتعرفي للسيد حلمي يلي ساكن ورانا؟ ايه. اسمعي شو بدي اقول، ابنه خلص خدمة الجيش وعم يدوروا له على العروس. يعني ما بيعرفوا انه زينة مخطوبة، ليش عم يحكوا هلا؟ لك انت ليش مصرة تجلطيني؟ مين جاب سيرة زينب بهالكلام؟ ولك بنتي فتحي عقلك معي شوي، ببوس ايدك. انا قصدي خلي سوزان هي اللي تتجوزه. شو رأيك؟ تفتحي الموضوع مع عمك وتدسي النبض؟ قليلة من كل عقلك عمي ممكن يزوج سوزان لابن حلمي؟ عم تحكي كأنك ما بتعرفي. بعرفه بنتي، بس هلأ ما عم يخطر على بالي حدا غيره. فكري لك بحدا تاني غيره؟ لأنه ما كان ناقصني غير دور على عريس للخانم. طبعا من هلأ ما بتشغلي بالك بأي موضوع غير إنك تجوزيها. خلصيني شغلي لي عقلك شوي، لازم تخلصي منها بأقرب وقت. بتعرفي شغلة بنتي رح شربك إياها بالمعلقة، جوزك الرجال، والرجال ما بينوثق فيهم بهيك شغلة. شو بتركبي له قفل على عيونه؟ لسه لهلا الامور بخير ولساتنا على البر. ايه امي لساتنا على البر، بكره بيوقع الفاس بالراس، شو نعمل بوقتها؟ فهميها بقى. سلام. ها اهلي الخالة بيسان، كيفها؟ مشتاقت لك يا عيوني، لك دخيلها لسان يلي عم ينقط عسل. شو قصتك عم تحلي كتير ولا انا هيك عم شوفك؟ فهميني. لا انا حليانه. لكن شلون؟ بس انا ايمت ما كنت حلوة يعني؟ انت طول عمرك ست الصبايا الحلوين خالة بيسان. لك تعال تعال عون عم تتغازل، وين رايح؟ والله عندي كم شغلة بدي خلصهم بسرعة، بشوفك. صرتي أحسن هلأ ما؟ ايه اطمني أحسن. بتعرفي لو كنتي متجوزة هلأ كنت قلت لك إنك حامل. شو هي حامل؟ شو هالتخبيص والعلاك المصدي؟ لك أنا ما قصدي، عم امزح معك، ليش عصبتي؟ شو الأخبار؟ منيحة تمام. وشك أصفر زينة، خير أنت مريضة لا سمح الله؟ مو مريضة، يمكن أخذ شوية برد وبس، وهلأ بتحسن ولا يهمك. سلامتك يا حلوة. الله يسلمك، شكرا. Wow شو هالحلو هاد، لابق لك كثير هال style. شكرا.